النقل المدرسي. ما عندكمش نقل مدرسي ولا رئيس بلديه؟ واش رئيس بلديه؟ واش؟ نقل مدرسي. واش به؟ نحتاج نقل مدرسي. كاين نقل مدرسي يفوت على الغجات، يفوت عليكم من وراء. ما يحبسلمش، ما يحبسلمش. كيف ما يحبس؟ كيفاش كان يروحوا؟ داير الساعة. لا لا، كاين نقل مدرسي ويفوت منا ويهز بصحاب، كيفاش يروحوا؟ إيه، لا، أنت اللي ما تروحش. ما يحبسلناش. كيف ما يحبس لكمش؟ يحبس لكم، لا ما يحبس. الرئيس، شوف. كاين النقل نقل المدرسي، الرئيس، نقل المدرسي خط احمر. انا قلنا لكم الى ما عندكمش اكروا. هذا ومن فضلك رئيس بلديه، تبع النقل المدرسي، تبعه انت شخصيا. النايب نتاعك اللي حاكم المندوب ولا اسمه اللي حاكم الجهة هذه، عيط له، هو اللي يستكلف ويتبع النقاط اللي لازم يتوقف فيهم ويتوقف منه بالسيف. وإلا ما توقفش ديرها له في la convention، نحي له ما تخلصوش. D'accord؟ OK. D'accord وليدي، وين تقراو؟ نقراو في لامبيريدي. سمبيريدي. ما كانتش هنا المدرسة. كانت. ايوا صح.